عليكم حبايبي، شلونكم؟ اليوم وصفتنا التشيلي فراي. التشيلي فراي كل اللي راح احتاجه اني هنا احتاجيت هاي المقلاة او الجدر اخليه على عين كلش عالية، يعني تكون حامية الى ان اخليه 5 دقائق احمي. تشوفون هسه راح ابدي اضيف هنا نصف كيلو من اللحم. انا استخدمت هنا اللحم الشرح، قطعته قطع متوسطة وضفته على المقلاة او على هذا الجدر الحامي بدون ما اضيف لا المي ولا الدهن، وابدي احمس الجدر. هنا اريد اللحم يذب شكو سوائل والدهن اللي ينحمس، يعني ما اخلي اي ماده دهنيه، مجرد الدهن الموجود باللحم. ابدي احمس هذا اللحم الى ان تبدي السوائل يطلعها اللحم. هنا بديت احمسه هاي السوائل اللي طلعت من اللحم. هنا أنا بعد ما طلعت هذه السوائل أقبض الجدر وأبدي يعني إلى أن أخلي المي ينشف بنفس المي، يعني طبخته بالمي مال اللحم نفسه. هنا بعد ما خلص المي تقريبا راح أبدي أشيك على اللحمة، أشوف اللحم مستوي أو لا حسب اللحمة اللي عندكم. إذا استوت أنتم عادي تكملون الوصفة. أنا هنا لقيت اللحمة بعدها تقريبا راد لها شوية وتستوي، لأن أنا خاله هنا اللحم مو غنم، لكن لو غنم كان استوت هنا. هسه أنا اللحمة عندي ما مستوية، راح أبدي أضيف مي تقريبا كوب ماء دافي. طبعا أبد لا تستخدمون المي البارد على اللحم، لأن يبدي يعني يكون قوي ويجزر وما يستوي. بعد ما ضفت المي الدافي للحم وغطيته راح أبدي أخلي الجدر يفور هنايا تقريبا 5 دقائق. شو اشوفكم الماء هنايا بعد ما فار الماء اي زفاره ماكو، لان اني حمست اللحم بصوره صحيحه، فشوفوا يعني الماء مالته كان ما بي اي زفاره. هنا نشف الماء عندي. بعد ما نشف المي بهذا الأثناء أني وشيكت على اللحم عندي استوى، أبدي أضيف هسه الزيت الزيتون أو الزيت اللي عندكم. هنا تقريبا أنا ضفت 3 ملاعق من زيت الزيتون، ضفتها وأبدي أحمس اللحم. حبايبي بهالاثناء اني بعد ما ضفت الزيت وحمست اللحم لا اضيف هنا انا راس بصل. هنا البصل انا مقطعته يعني كميه زينه من البصل على مود احمس، لان تعرفون البصل راسا راح يذبل، لكن لازم تخلون شويه الكميه كبيره، لان هنا مثل ما شفتوا من راح احمس راح يذبل البصل. حمست هنا البصل. بهالاثناء انا لحد الان اني ما ضايفه اي ماده، يعني اي ما ضايفه لا ملح ولا بهارات، الى ان الملح دائما نضيفه بعدين. ابدي احمس البصل ويا اللحم الى شوفين ريحه اللحم طلعت وريحه البصل ذبل. وهسه بهالاثناء ابدي اضيف البهارات. اخلي فلفل اسود، وابد لا تخلون الملح، هسه تخلون الفلفل الاسود وتخلون الكاري. اي بهارات ثانيه ما تبدون تخلون. بنات او متابعيني، من اني احكي هاي التفاصيل البسيطه انا دائما اقول لكم، لان اكو ناس مبتدئه ما تعرف الطبخ، فلازم احكي هاي التفاصيل البسيطه. هنا بديت خليت الفلفل الاسود والخليت الكاري، وهم احمس نوبه اللاخ الجدر الى ان تطلع ريحه البهارات. بعد ما حمسنا هذا الجدر هسه ابدي اخلي مثل ما قلت لكم نخلي ملعقه من المعجون. احنا بنخلي ملعقه، اخليها على جهه، اخلي مجال بالمقلاه وابدي احمس المعجون، لكن لا تحمسونه هوايه على مود لا يصير المعجون اسود. بعد ما حمسناه احنا هنا بهالاثناء هاي انا مقطعه طماطم. كثروا طماطم. اذا حبيتوا يعني التشيلي فراي يكون بيه صوص خلوا طماطة، إذا ما حبيتوا قللوا الطماطة. أنا هنا حبينا يكون بيه صوص شوية، فحطيت تقريبا طماطات 2 كبار قطعتهن بهالشكل هذا. بعد ما حمست طبعا لازم أحمس الطماطة هنايا. هسه هنا يلا أبدي بعد ما ضفت الطماطة والبصل أضيف الملح. الملح أنا ضفت هنا تقريبا ملعقة كوب، والملح يكون حسب الرغبة. انتم من تخلون ذوق اللحم مالتكم. انا بالنسبه هنا اكتفيت بالملعقه كوب. بعدها راح تخلونه يحمس. هسه انحمس بالطماطة، وهذا مي الطماطة انحمس بيه على مود الصلصة تتسبك مع بعضها. هنا تقدرون تقدمونه، لكن أنا أحب بعد أضيف إضافة ثانية. هسه راح أخلي مي يعني هنا دافي، لان قلت لكم اني احب يكون يعني التشيلي فراي بيه صوص على مود اقدمه يعني ويا الرز او يعني او تغمسون بيه. بعد ما خليت المي بهالطريقه هاي راح تسبك التشيلي فراي، يسبك مع بعضه على مود المواد تاخذ من بعضها البعض. هنا تقريبا انا خليها تقريبا 5 دقائق تفور. هنا بعد ما فار الجدر على عين يعني وسط صار شكل بهذا الشكل.
اكو مكون اخير انا راح اضيفه للتشيلي فراي، هي البطاطا او البوتيتا. انا هنا بوتيتا غاسلتها ومقطعتها ومقليتها على صفحه، ابدي اضيفه. هاي المكون انتم براحتكم، اذا عجبكم تضيفوه او لا. انا هنا قريب ما يريد يستوي عندي هذه الوصفه تستوي، بديت اضيفه على تشيلي فراي هاي البوتيتا. تاخذ من المواد مع بعضها تقريبا دقيقه، اخليه اسبكها ويا المواد. شوفوا انا قد ما خليت مي لكن نشف. وهاي الوصفه مالتنا بعد ما خلص تشيلي فراي وقدمته ويا سمن البرغل، طبعا كلش طيب. حبايبي اتمنى الاشتراك بالقناه وتفعيل جرس الاشعارات اذا عجبتكم القناه، وفضلا وليس امرا. وهاي تشيلي فراي مالتنا، وشكرا جزيلا.